انيس ومهدي. هي هي هي. باس حباس. ça va مراكش؟ لا لا، ما سمعت والو. ça va مراكش؟ واو. واو، ça fait plaisir. خطير. ايوا واو، ça fait plaisir. Hémorragie ديال الفضاء. ما لاحظتوش في افلام امريكانيه فيما كيجي شي extraterrestre كيمشي للميريكان؟ كنتخيل انا شي extraterrestre طاح في المغرب، تلقاه نيشان في جامع الفنا. Madame, venez ici, venez, venez madame، 30 درهم. وانت مالا تتعوج عليا؟ تتاجي عقيسه. C'est quoi؟ C'est un singe؟ C'est قرد هذا؟ لا، يلا غنزوجو مع قرد. D'accord. شوف، شدو بخري راه يحيد لك العيب. صراحة هاد ال festival كيتهلاو في les artistes، جلسونا في هذاك لوطيل ديال كريستيانو. Plan دابا انا بقيت كنشوف في هذاك لوطيل، كريستيانو ما دايرش تصويره وحده ديالو. حنا ديالنا فركوز ديال سناك، فين ما الدور كتشوفو. وكتبغي عاد تاكل كديرها كيقول لك كول خلص. ما كانوش الطنجيه يديروا فيها by فركوس. تحية الفركوس، تحية عليه، كنموت عليه، عاد احكي معاه. Plaisir. Public ديال مراكش زوين. زوين باكس، صراحة كلشي beau gosse. باكس. ما لاحظتوش المغاربة بحال زيان ولا زيانين؟ ها باقي عجبك الحال العفريت ها؟ وحده قالت لي والله الا عندك الحق. لا لا، c'est vrai، surtout في انستغرام، انستغرام بعدا في البنات، surtout في انستغرام جاني بحال ولاو كيتشابهوا، بحال خارجين من usine واحد. وكاملين كيتصوروا بحال هكا. ما فهمتش هاد اللعيبة هادي، ما فهمتهاش. Surtout بعدا واحد تيك توك بعدا، دوك البنات ديال 2000. ويلي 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 ويلي. تيك توك وبحال ما عندهمش السلسول، كتصور بحال هكا. الروطاله. لا، ملي كتسولها كتقول لك لا، باش نبغي ندخل في الطوموبيل ندير بحال هكا souple. لا، دابا كثر هادشي ديال الفيلر، بوتوكس، سميات جداد. انا بعدا ما كرهتش نتلاقى مع هذا اول واحد اختار هادشي، نتلاقى معاه الفوق قدام امام الله ونشوف فيه ويشوف فيا ونقول ليه كلمة واحده: سير الله يرحم الوالدين. بوكسين ولا تبوكسات، قضية تبوكسات تبوكسات. بوكسات. انا ما فهمتش بعدا، شحال هادي البوتوكس والفيلر كانوا كيديروا العيالات شوية كبار. C'est vrai. دابا الصغار، كبيره، غليظه، ضعيفه، او حتى من الحجابيات ولاو كيديروا البوتوكس. انا كنتخيل كيفاش كيتوضاو. استغفر الله العظيم. اعوذ بالله. Salut salut. ولاحظتوا ما بقاوش كيديروا على هادشي في الفم، زعما كينفخوا الفم، لا، ولاو كيديروا بحال واحد اللعيبات في عينيهم كيجبدوهم، بحال كتبغي تقول لك شايفك شي ولاصه. وكتهضر معاك بحال كتحس بها بحال فيها القبض. Ça va ça va. C'est moi، c'est فاتي. لا بزاف. الخايبه، كتلقى شي وحده عندها 90 عام خاسرة على راسها، خسرت على راسها الزبابل الفلوس، كدوز السيمانة كتموت. الناس بنادم كيترحم عليها وهي منفوخه. كيجي عند الحاج وما استفدنا والو، الحاج ما استفدنا والو، ضيعتينا هذيك 5 المليون، كنا مشينا خيمناها في جديده، غسلتوها. لا لا. جامعه وكيقول لها عنبوسه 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 اخر، علاش تدفن اخويا علاش؟ لا يا ربي تسمح لي. Attention حتى الدراري. دراري لعيبة اخرى. الدراري طاحوا على ديك الترطيبه الرخيصه، عرفتي زعما كيرازي الجناب، زعما راه طبيعي، كيبان لك هنا عنده خضر بحال عنده ال gazon. هو راه من اللون ديال عيني على الشيء كتحس به السردي حرش. هو هادشي كامل دايرو على قبل الصيف، زعما مع شاف في الافلام كيتلاح البطل وكيخرج بحال هكا بال ralenti. هو كيتلاح كيبان لك شعره وقف، تقول لي السلوك الله يستر. كتلقى شعره imperméable، كيدوش الماء. ها ودي، ولكن ça fait plaisir اصاحبي كنشوفوا الناس كيضحكوا من مورا كورونا ومجموعين. صفقوا على راسكم، صفقوا. Plan واعر، plan واعر. ها هو بيني وبينكم، كورونا ما مرض ما والو، ما مرض ما تزعبه، التزعبه ما عرفت منين خرجت التزعبه، فيها تلعبه وزعبه، تلعبه او ما كتقدر لا تبوس لا تسلم لا تعنق، خليك بيني وبين الاخر ميترو. مرض معقد، مرض مخونج. الصراحة الله يعز الامراض ديال شحال هادي. الله يعز السيده، au moins الواحد بعدا كيستافد شي لعيبة au moins، ماشي عاد يزا هكاك، عاد يزا وصافي، كيستافد شي حاجة بعدا. هذه ما كتعرفش منين جات كاع. ها بلك شكون عاد، شكون؟ لا قلت لكم ما تخرجوش برا معكم. C'est vrai. اصلا هاد كورونا المغاربة بينوا على الابداع ديالهم. C'est vrai، بدعنا بدعنا. شي تخربيق ما عمرني ما شفتو. كيجي شي واحد كيقول لك لا شد الزعتر وبخرو راه تحيد كورونا، مالا شني ولا خالتي اش نبخر به؟ لا اللي سطاوني انا في كورونا غتكونوا متفقين معايا هما هذوك ال sécurité ديال ال supermarché، سير جات فيهم grade ما عطاهم هذوك اللعيبة لبسوهم الابيض، ما كرهش يكتب هنا docteur sécurité. كيمشي عنده كيدير لك الطيط، كيلقى 40 كيقول شوف سير خذ خرقوم، خرقوم راه مزيان المناعة. دابا لا، دابا ملي داز كورونا ولفناها، دابا كيعبر لك الحرارة فيما جاتك، في نيفك، في قلقولتك، في صباطك. واحد كيعبر لي في صباطك، انت اش كدير؟ لا قال لك لا 42 كتلبس ياك. والله الا ديك النهار كنت ندخل واحد ال supermarché، يلاه داخل بان لي واحد عبر الواحد افيشات ليه 44 في الحرارة وقال لي دخل. قلت ليه الشريف راه طالع عليه الحرارة وقال في كورونا يقدر يعادينا كاملين. قال لي شكون ولد الحاجة؟ لا ما يديرهاش ما يديرهاش ما يديرهاش، كنعرف مو كنعرف بواه تما اللي غنخطبو. ولكن اللي جاني في كورونا تكرفص هما الوالدين. C'est vrai. Surtout مع ديك القراية à distance، عن بعد سكرفيصه باز الوالدين، وتحية لكاع الوالدين. صفقة لي والدين. واحدة صفقات قالت لك ولكن معاوله نولد ان شاء الله. مع داك القراية à distance ومع الدراري الصغار تبارك الله دابا ديال دابا كيطيروا في الانترنت. انا واحد جارنا جا عنده ولده قال ليه ماما ماما قالت لك استاذه ديال الفرونسي دير لينا l'abonnement ديال Netflix، قالت لنا باش نقراو داك Elite. وان شاء الله فاش سميتو خصنا نقراو ال maths، هذاك الدرس اللي في الفيلم ديال 365. ناري ناري كلشي مفرج علينا، ناري ناري ناري. انا ما فهمتش، كان هو الاول في ال tendance في رمضان. بان كيبغي خوي خوي. كاينين شي والدين الله يهديهم الله يهديهم، بحال ما كيعرفوش يتعاملوا مع ولادهم بزاف. كتلقى الولد مسكين على قد الحال، عنده 5 سنين صغير، ما كيقراش مزيان، المهم كيسقط والديه كيعذبوه. كتلقاه باتا كتجمع العائلة كاملة، خوالو بنادم اللي جاي العيد كبير، بنادم جاي من فرنسا، كيجمعهم حتى حداهم كيقول لهم شتا قدام العائلة ترى ساقط. شتا والله تاع ساقط، خرج خالك يا البوال، بو حرق اصل امك. المشكلة الدري واخا كيدير effort ويحاول يراجع مزيان وينجح العام الاخر، والديه ديما كيهرسوه، الساقط نجاح، ما بقيتيش ساقط وليتي مزور، زور الكلب لا زورتي النتيجة ولد الحرام. خليني شد والدي شدي شدي. ما لاحظتوش واحد القضية، والدينا واحد الوقيته كانوا كيضربونا بحال مطايفين مع شي واحد في الدرب. بلا شد تخلي الوالدين. زيد زيد انا بلا الحاجة شدي على كاين على كاين على شوية تحبس. صافي الحاجة لا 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 حاجة لا يديروا داكشي ديالك زين على كارير. اللي plan اللي في شكل واللي كتجيني اخيب situation. C'est vrai. شنو هي؟ فاش طاري علينا وغتكون طاري عليكم حتى نتوما. اخيب حاجة هي فاش كتكون ساقط وكتسنى باك يدخل للدار. كاين اللي واقع عليك هنا، كتحاول دير l'impossible باش تبان بحال شي ملاك. تبارك الله على الساقط. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اخبارك؟ سقطتي تعاود العام؟ اخبارك؟ الوليد، ماشي وقت الهضره، يلا نصليو العشاء. مشيت انت بدات توريني امتى نصلي. الوليد، والله الا كنعتبرك اكثر من الاب ديالي. اش كتخربق؟ راه سقطتي، راه غتعاود العام. انا الوليد كاع نجحت وغادي في طريق la fac ودخل في يرموك. واش النجاح ولا غيجبد الابن البار ديالك من القبر؟ ماشي فيا بوسه ولا الحرام. كنعتبرك بحال الاب ديالي. اللي سمعك هذا يقول هذا ما كيهزش جبهته من الارض، انت جايب لي جوج في التربية. 2.5 الوليد، 2.5. وزيدون احنا اهل السنه، prof كان شيعي وما تفاهمناش على شي مراجع، وهذا هو قدر الله. صافي صافي صافي، نقول لك على مصلحتك. الله يحفظك الوليد، الله يحفظك الوليد. الله يخليك واحد الطليبه، ما كرهتكش تعطيني السويرتات ديال الطوموبيل. علاش؟ راك عارف انا مأزم، طاكسيات ما جاتش ما جاتش. الله يرحم الوالدين. عافاك الوليد شي 1000 درهم. علاش؟ راك عارف صحابي ناجحين ما يقولوا هذا راه ما بغيش يحتفل معانا. انا ماشي مغيار، خصني نتقاسم الفرحة مع صحابي. هاكا سيدي 1000 درهم. الوليد، اخر طلبه. نعم. ما كرهتكش تهز الوالدة وتباتوا 15 يوم عند جده. علاش؟ راك عارف غنمشي عند صحابي الناجحين وغنجيبوا شي صحاباتنا الساقطات. انا نمشي نوصل امك وجدك وجيب شي ساقطه لباك. ميرسي. مراكش.